كاملين غتكونوا شفتوا هذا الفيديو هذا. على الوالدة ديالي اكثر. قال لي كنقلب على الوالدة ديالي 30 سنه. اكثر من 30 سنه. التليفون تا الله. هبطوا قال لي واش انا عندي مختلف. السيد مني شو طاح حشومه. فراه كاملين كتعرفوا هذا السيد هذا هو صاحب واحد البرنامج اللي مشهور في المغرب، اللي كيتبعوه بزاف ديال الناس في تيك توك. هذا السيد هذا كيدير برنامج انه كيحاول انه يزوج الناس عبر ال live، اللي اثار الانتباه ديال بزاف ديال الناس هذه السيمانة هذه هو الفيديو المنتشر. واحد السيد طلع، ما طلعش باش يتزوج، ولكن طلع باش يدير واحد النداء كيقلب على الام ديالو اللي خلاته سنوات هذه. السيد هذا كيزاوج وكيطلب في السيد انه يخليه يدير النداء ديالو لعل وعسى انه يلقى الام ديالو اللي خلاته وهو صغير، ولكن الفقيه جرى عليه ونزلو وقال ليه سير في حالك، هادي ماشي بلاصة ديال هاد الشيء. هاد التصرف هذا اللي نوض موجه كبيرة ديال الانتقاد لهاد السيد هذا، كيقولوا ان هادو ماشي التصرفات والاخلاق ديال واحد فقيه. اللي اثار الانتباه ديالي انا شخصيا هو هاد السيد هذا اللي لح فيديو من بعد ما وقع ليه هاد الشيء وهو كيطلب الناس انهم يتعاونوا معاه، والفيديو لقى واحد التفاعل اللي كبير، وهذا هو الفيديو. خواتاتي الله يجازيكم بخير، النداء ديالي هو كنقلب على الام ديالي اللي تخلات عليا سنة 1982 شهر 11 فيه 2 في مدينة فاس في الغسانين. الله يجازيكم بخير، بغيتكم تبارطاجيو معايا هذا الفيديو، الله يجعل ربي يسهل عليكم اخوتي. الهدف ديالي هو نلقى الام ديالي. الرسالة ديالي لهذا السيد هذا هو انه يحاول انه يتواضع مع الناس ويتعاون مع كل شيء. هو كيجمع فلوس ديالو في ال live، الله يسهل عليه، راه كيجمع فلوس صحيحه، ولكن يحاول انه يتعامل مع الناس خصوصا الدراوش، يتعاون معاهم المحتاجين والناس اللي باغيين يديروا شي نداء، وما ينساش ان المغاربة هما اللي طلعوه يقدروا عاوتاني ينزلوه.